خلاص اخدت قرار انك تبعد عن الناس اللي اذوك، لكن انا عارفة ان انت من جواك نفسك ترجع لهم تاني. خلونا كده نهدى ونفكر مع بعض، هو انت ليه نفسك ترجع لهم تاني؟ بعد اللي بيحصل لنا في صدمات الطفولة، دماغنا بيكون نمط مش ثابت. لما العلاقة تبقى مألوفة، يعني متعودين عليها، حتى لو العلاقة دي مؤذية، العقل بيفسر ان ده امان، حتى لو كان الامان ده مزيف. السلوك ده بيسمى attachment repetition. عقلنا بيفضل يكرر نفس نمط التعلق القديم. مثلا بنقابل شخص مزعج، لكن ده احنا معتادين عليه، احنا عشنا زمان مع ناس ليهم نفس النمط ده، بنتجنب نقول لا علشان احنا خايفين من الرفض، خايفين من الهجر، فبنسكت وبنستمر. بنخاف نحط حدود، فبنقلل من حدودنا، وبنقلل كمان من قيمتنا قدام الآخرين. لما نلاقي نفسنا في الموقف ده وخايفين ان احنا نفقد الناس اللي قدامنا، وعمالين نقلل من نفسنا، نعمل تمرين بس صغير. اسأل نفسي، هو انا مستعدة اتنازل عن راحتي عشان انا خايف ان انا افقد الشخص اللي قدامي، ولا عشان انا بحبه؟ لما اعرف انا في حالة حب حقيقية ولا في حالة خوف من الفقد، فانا هنا بسمي المشكلة اللي عندي وبفهم النمط اللي عندي، ودي اول خطوة من خطوات التعافي. هنعمل مع بعض تمرين بسيط يساعدنا على ان احنا نحط حدودنا ونتعلم نقول لا. اختار كده موقف بسيط ممكن نرفضه لحد، مثلا اقتراح خروجه، او حد طلب منك حاجة تعملها جوه البيت مثلا. جرب كده تقول له لا، وتقول له انا تعبان دلوقتي، انا مش قادر دلوقتي. كرر الجملة كده في دماغك اكتر من مرة، وشوف كده شعورك هيكون ايه بدون ما تحكم، بدون حكم. سمي الشعور بس، انا مرتاح، انا هادي. شوف الشعور هيكون. الفيديوهات الجاية هيكون فيها تمارين اعمق تساعدنا ان احنا نحط حدودنا ونتعلم نقول لا بثقة اكبر، وبدون خوف، وبدون شعور بتأنيب الضمير. فهم النمط والمشكلة اللي عندنا هي اول خطوات التعافي. لو الكلام ده لمسك او لمسك، حطولي لاف في التعليقات.